شاء الله راكم ملاح. حبينا نعاود نجي عاود نقول لكم باللي رؤوف انسان comédie، il a de l'humour noir، c'est vrai، ça se fait pas واش دار، mais نتوما وحنايا على بالنا باللي كان يقصر، il était en train de rigoler. ولو كان خليتو له الوقت باش يطلب سماح، لو كان هو طلب سماح منكم. Il est jeune، il est jeune، c'est un jeune garçon اللي يتحمس ب l'équipe تاعو، qui était derrière son équipe، اللي جا عندكم. تما من فضلكم ما تكونوش قاسيين عليه، s'il vous plaît. عطونا وليدنا please. والناس اللي راهي تقول باللي oui راهي تهضر على رؤوف باش ما يهضرش عليها، خاوتي باش نكونوا برك يعني نكونوا برك صريحين، انا حياتي كاع الناس تهضر عليا، يعني ماشي رؤوف اللي راح يزيد كلمة ولا ينقص كلمه، هذه وحده. وانا هذا الشيء par rapport الناس راهم يقولوا oui اما اي تهضر فيه اي تدافع علاش باش ما يهضروش عليا. انا ما يهضروش عليا بيضامو، وحتى يهضروا عليا يعرفوني كيفاش دايره، ils savent comment je suis. انا تاع terrain، مانيش تاع les réseaux sociaux. تسمى اللي ما يدناوش ليا parce que انا ما ندناش، انا مقادرتهم ونحبهم، ولاد بلادي، واللي غلط ربي يسامح له وحنا نسامحوا. عرفوني ما نخافش، vrai ما نخافش. mais encore une fois، هاد le problème بيناتنا c'est en interne. كي تكون بيناتنا معليش، بصح كي تكون externe ماشي كيف كيف، on se met en mode protection. واحد ما يدنا لولاد بلادي، واحد ما يدنا لبلادنا، c'est comme ça، on est comme ça et j'imagine que tout le monde est comme ça، فهمتوا؟ donc encore كي اخوتي s'il vous plaît، راهو تما شكون يديروا القفه، شكون يديروا l'avocat، شكون راح يوقف عليه؟ ما تحقروهش، ما تحقروش، طفل صغير، s'il vous plaît خوتي. شو على بالكم بلي ما دارهاش، وهذه كانت قرعه كوكا سايحه، c'était de l'humour noir. à chaque fois نضربوا معاه ويدير هكذا على جال l'humour noir واللي ريكورد على جال l'humour noir، mais هكذا باش يفهم. donc s'il vous plaît les gars، soyez cléments envers notre enfant، يرحم باباكم، n'envenimez pas plus les choses، ياك؟ وما حنا وما حنايا وما ما عجبناش الحال واش دار، on n'a pas aimé ce qu'il a fait، c'était très maladroit de sa part. وداروا له des vidéos، سبوه مسكين ورخصوه وداروا فيه حاله. تما دير له amende وبعثوا له للبلاد وما ترجعها زعما قضية راي عام كاع هكذا. on s'est excusé par rapport à ce qu'il a fait، c'était de l'humour noir. انتم على بالكم وحنا على بالنا. اما pour 1 2 3 viva l'Algérie، عنده 7 قرون ملي existé 1 2 3 viva l'Algérie، ما عندوش 4 سنين. حب الوطن حنا كبرنا به ما تعلمناش. السلام عليكم.